السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غادي نتكلموا على المدرسة العليا للتكنولوجيا École supérieure de technologie. هاد المدرسة اللي زوينة بزاف وما تحقرش لحقاش خاص عند الاختيار لهاد المدرسة تكون دارس الامور ديالك، دارس المسار ديالك شنو غدير فيه في كل خطوة، واكيد غادي توصل وغادي تنجح. مدرسة ما كتحقرش. المدارس العليا للتكنولوجيا École supérieure de technologie l'EST. غادي نتكلموا على المدن اللي كتواجدوا فيها هاد المدارس العليا للتكنولوجيا. فهي كتواجد بالدار البيضاء، فاس، وجدة، أكادير، أسفي، سلا، صويرة، برشيد، مكناس، قلميم، بني ملال، العيون. فاللي بغى لو سيت ديال اي ايكول، شاك ايكول في اي مدينه عندها لو سيت ديالها وعندها لي ماي ديالها. يعني كل ايكول في شي مدينه عندها لو سيت ديالها وعندها لي ماي ديالها. فإلا احتاجيتوه تواصلوا معايا في لي كومونتير ومرحبا بكم. غادي نعطيه لكم. دابا غادي نتكلموا على نظام التكوين. نظام التكوين فهو داخلي، الا بعض المدارس اللي متواجده في بعض المدن اللي ما كتوفرش على داخليات بحال اسفي وسلا ومكناس وصويره وبرشيد، فهما ما فيهمش داخليات. لذلك التكوين كتكون خصك ضروري تكري، ضروري تقلب فين غادي تجلس، فهمتي. وبالنسبه للمنحه فهي منحه التعليم العالي، كيعطيوك المنحه ديال التعليم العالي. وهناك ملحوظة، فالتدريب كاين فيه واحد الشهر ديال البيزوطاج. هاد البيزوطاج كيكون في اول، يعني في اول ما كتدخلوا كيكون هاد البيزوطاج فيه باش التلامذ كيولفوا بعضياتهم في جميع يعني سواء في السنه الاولى ولا في السنه الثانيه، باش كيولفوا بعضياتهم. وكيكون اللي محقورين هما هادوك اللي يلاه داخلين، فكيكون عندهم كيحكموا عليهم يلبسوا شي حاجه، يصبغوا وجههم، يديروا. فهذا كيتسمى البيزوطاج، يعني تدريب للاستئناس. فهو كيدوز شويه صعيب، شويه فيه الضحك، ما كيتنساش، هو زوين. بالنسبه لمده الدراسه والدبلوم، فالدراسه كتدوم مده 2 سنين. كيحصل الطالب الناجح بعدها على الدبلوم الجامعي للتكنولوجيا في التخصص اللي اختاروا هو. ومن بعد غادي نتعرفوا على التخصصات اللي كاينه، فهي تخصصات كثيره في لويستي. خاص غير الانسان يختار ويعرف اشنو غيختار، باش حتى الا كان يعني راه كاين دراسات من بعد لويستي، وديك الساعه ديك الدراسات كتحدد وكتجلى في داكشي اللي اختاريتيه في التخصص الاول في لويستي. بالنسبه لشروط الترشيح، يعني يشترط في المترشح للسنه الاولى من سلك الدبلوم الجامعي للتكنولوجيا أن يكون متابعا لدراسته بالسنة الثانية من سلك البكالوريا، يعني يكون كيقرا في الدورة الثانية ديال الباكو، أو لا حاصل على شهادة البكالوريا من قبل. وبالنسبة للعمر يكون 22 سنة على الأكثر. بالنسبة للقبول فكيتم على طريق انتقاء مرتكز على النقط اللي حصلتوا عليها في امتحان البكالوريا، فهمتي. كيتم الاختيار ديال لا ليست برينسيبال اللي غادي يدخلوا، وكتكون عاوتاني واحد لا ليست داتونت. هذيك لا ليست داتونت الا شي حد في هذيك لا ليست برينسيبال ما دخلش ليها، ما مشاش، كيعاودوا يعيطوا من هذيك لا ليست داتونت. بالنسبه للترشيح، فالترشيح للمدارس العليا للتكنولوجيا كيتم عبر الانترنت وعلى المواقع الالكترونيه ديال كل مدرسه.
فكل مدرسة كيف سبق قلنا كل مدرسة في شي مدينة فهي عندها لو سيت ديالها، واللي يحتاجوا انا غادي نصيفطوا ليه. مرحبا، اللي يحتاجوا يطلبوا ديال كل مدينة وانا نعطيه ليه. واخر اجل فهو حتى هو اخر اجل الترشيح فهو كيديروه في الموقع الالكتروني ديال المدرسة، فهمتي؟ يعني كيلوصيوه في الموقع اللي سبق واشرت ليه، واللي طلبوه ليا ديال كل مدينة وانا غادي نعطيه لكم. فبالنسبة للشعب المسالك البكالوريا المطلوبة حسب التخصص، فانا صوبت لكم هاد لي ليست اللي فيها جميع التخصصات ديال لو اس تي، وكل تخصص اشنو كيطلب في الشعبة ديالو. فكاين مثلا تقنية التسيير، كاين تقنية التسويق والتواصل، كاين تقنية التسويق، كاين الهندسة الميكانيكية، كاين المالية والمحاسبة، التدبير اللوجستيكي والنقل، الهندسة الكهربائية، النظم المحمولة، التسويق والتدبير السياحي. اما بالنسبه للمؤسسات اللي غتقدروا تكملوا فيها من بعد لو اس تي، فكاين مثلا المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير في سطات، كاينه كليه الطب والاسنان الدار البيضاء، كاينه كليه الطب والاسنان في الرباط، كاين المدرسه العليا للاساتذه والتعليم التقني، كليه العلوم التقنيات. دفعت الله ما يدار، خاص غير تكون انت دارس المسار ديالك. بحال مثلا الا درتي في لو اس تي تخصص ديال كاين التخصص ديال اسيستون دونتير ياك، فمني كتشد كتقرا فيها عامين، ملي كتشد ديبلوم ديالك من لو اس تي وكتكون بارمي لي بروميي، كتقدر دير كلية الطب والاسنان وكتولي دونتيست. دونك راه ما خصكش تسهل، يعني خصك تعرف اشنو غتختار في التخصص، ومن بعد اشنو غادي دير من بعد ديك دوزون، اشنو غادي دير من بعدها. فهمتوا كيفاش نقصت لكم؟ فكنتمنى لكم التوفيق والنجاح، التوفيق في الدراسة، التوفيق في الحياة المهنية، والله ينجح الجميع والله يوفق الجميع. ما تنسوش ليا عافاكم ابوني وجيم باش تشجعوني ونزيد مازال نعطيكم. الله يعاون والله يوفق الجميع.